السلام عليكم ومرحبا بكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة. البنات اليوم غادا نحضر معكم كيك صحي بدون دقيق ابيض، بدون سكر وبدون زبدة. كيك كيجي لذيذ بزاف ومعلك، تحضروا ليكم ولوليداتكم. كنتمنى يعجبكم الفيديو ومشاهدة طيبة. بسم الله. في الاول غناخد 3 البيضات يكونوا بحارة المطبخ. نيل عندك البيض البلدي من الاحسن. 5 تمرات يكونوا مغسولين، محيد ليهم العظم، منزوعين النواة. الناس اللي كيعانيو من السكري ينقصوا حبة التمر، رشة ملح. والناس العاديين ممكن يزيدوا حبة التمر. الحلاوة كتبقى حسب الذوق. 2 حبات ديال الباربة، 2 حبات الشمندر مسلوقين مقشرين مقطعين. هنايا نص كاس مخلط بين زيت نباتي وزيت الزيتون. اللي كيبغي المذاق ديال زيت الزيتون يدير نص كاس. انا هنا خلطتها. كاس حليب قياسات بكاس العنبة. غنطحن هاد المكونات: 3 البيضات، 5 تمرات، ورشة ملح، نص كاس مخلط بين زيت الزيتون وزيت نباتية، وكاس حليب، و2 حبات ديال الشمندر، 2 حبات باربة. غنطحن هاد المكونات جيدا ونفرغهم في اناء. بسم الله. غنبدا نزيد دقيق القمح، حيت من النخاله الغليظه خليت رقيقه، خليت الحمراء. دابا درت الكاس الاول قياس بكاس العنبه. هنا دقيق القمح راه ساهل دغيا كيتخلط، ماشي بحال الفورس يبقاو دوك الكويرات. الكاس الثاني كما كنعرفوا بلا دقيق القمح كيتشرب. يعني نسمت بكيس فاني. الناس اللي كيعانيو من السكري ممكن ينسموا بقشرة حامض او برتقال. التنسيم تيبقى حسب الذوق. هنا زدت نص كاس. دائما الدقيق حسب الخليط وحسب حجم البيض، كبير ولا صغير. غنزيد 2 اكياس خميرة الحلويات، 14 غرام من فئة 7 غرام. ونخلط. كما كنعرفوا بلا دقيق القمح دغيا كيتشرب. ملي يولي القوام بهذا الشكل هذا نبدا نفرغها في المول اللي دهنته بالزبده ورشيته بدقيق القمح. راه كتجي لذيذه بزاف. غناخد تفاحه اللي غسلتها وقشرتها وقطعتها هلاليات. هنا ممكن نزيدو في الخليط، نزيدو فيه شويه ديال الزبيب، يعني العنب الجاف، شويه ديال اللوز مقطع بالسكين، كذلك القرقاع. يعني هاد الكيكه كامله مكموله. درنا فيها الباربه. الناس اللي كيعانيو من فقر الدم، الوليدات اللي ما كياكلوش الباربه، ديرها لهم بهذا الشكل هذا. والله راه كتجي لذيذه بزاف ومعلكه، ما تعرفيش بان فيها الباربه. تحضروها الكبار والصغار. كنزينها بهذا الشكل هذا على شكل ورده. كنتمنى تجربوها. دابا غادا ندخلها الفرن، ونرش عليها شويه ديال على التفاح، نرش عليها شويه ديال الفاني.
على التفاح. هنا التفاح ما نقطعوش غليظ باش ما ينزلش لتحت وما يكونش رقيق باش ما يتحرقش. شويه ديال الفاني على التفاح، ندخلها الفرن طيب من التحت، عاد نشعل عليها من الفوق، راه كتجي زوينه بزاف. نتمنى تجربوها ليكم ولوليداتكم. انا غندهنها بالعسل. التزيين تيبقى اختياري. انا غنرش على شويه ديال اللوز كان عندي، صهدتو غمشتو، غنرشو عليها من الفوق. بسم الله. كنتمنى تعجبكم. دابا غنقطع منها. نقطع منها نشوف كي جات. مع السلامة، والى فيديو قادم ان شاء الله.